السلام عليكم يا حبايبي. هنعمل ان شاء الله اهو نطبخ النهارده لحمه. هنعمل فول اخضر، نعمل رز. دلوقتي نشوح اللحمه. اهو نشوح اللحمه اهو بتاع ورق غار، حبهان، بصل، حته تومه. دي تشويح اللحم. هنعمل مع بعض كده الغدا دي. وهنعمل فول اخضر كان في التلاجة، كنت عيناه في التلاجة يعني وموجود. طلعته عشان نعمله فول نطبخه جنب اللحمة ان شاء الله. دي اللحمة بشوحها اهي. دي اللحمة بشوحها. تسيبها بقى تاخد لها صدمة شوية كده مع الحاجة بتاعتها كده، وبعدين هنحط لها الجزر بتاعها بقى وطماطمية، ونسيبها تستوي مع نفسها بقى. دي تشويح اللحم بالشوربة. هتبقى لحمة شوربة يعني، مش حكاية كده ولا كده، هتبقى لحمة بالشوربة. اه اي بس كده. دي خلاص كده الوقت هنشوحها. خلاص نحط لها الجزر اهو. نحط لها الجزر، طماطم، ونحط لها ميتها بقى، نحط لها شويه سكر ونسيبها تستوى بقى شويه، وشويه كمون وشويه فلفل وحاجات وبهاراتها يعني وكده، وسبع بهارات مش عارف حوله، وبهارات لحمه وكده محطوطه فيها كل دي. ونسيبها بقى تقلب بقى براحتها بقى تستوى بقى اللحم. هنروح بقى نعمل الفول الاخضر. هو محطوط في التلاجة مسلوق يعني، بس حاجتها بهارات بتاعتها محطوط في التلاجة. الفول الأخضر محطوط في التلاجة هو يعني مسلوق بسيط كده يعني، شوية زيت أو مشوح بشوية زيت. هنعمله بقى نقلبه في الزيت شوية لما يستوي، لأن الفول بتحط في التلاجة ما بيقعد شوية أكتر لما يستوي. اه كده تمام. الفول اهو. هنبتدي نعمل الفول بقى. ده فول أخضر كان في الفريزر متخزن. اه ودي البصل ودي التوم. هنعمل لها التوم الطشه دي بكزبره خضراء، الكزبره اللي عراري بيقولوها، ولا المخدرات. الربط قد كوات الربطه واحده ب... ب5 جنيه. حاجه رهيب زي الممنوع. ان شاء الله نعمل الفول اهو بقى في الزيت اهو. نشوح شويه وبعدين نحط له مرتته بقى. المرتة بقى البصل وبتاع كمون فلفل 7 بهارات، كله على بعضه بقى ونقلب على اللحمة بتستوى اهي. والفول بقى نقعد نقلب فيه شوية اكتر لما يستوي. لما يستوى ان شاء الله اهي بتاع المرتة اهي بنعملها اهي لما وبعدين نحطها على الفول. وبعد كده برضه هنطشله توم والكزبرة الخضرة بالشبت في اخر ما يجي نازل بقى، بيبقى طعمه جميل. اه ليه كده بقى الوقت. ونحط له الطماطم بقى ونسوي بقى نسوي بقى كده لما يستوى براحته بقى. كده تمام. وبعدين بقى نحط له الطماطم ما يستوي بقى يبقى حلو، ونحط له الطماطم بقى ونسيبه يتسبك في بعضه بقى. وبعد كده هنحمر له الكزبرة بشبت بالتوم وشوية كزبرة ناشفة. اه تمام كده. دي شوية سكر. الملح مش هحط الوقت شوية، لسه الملح شوية، ده شوية سكر بس كده. الملح شوية كده بقى على ما يستوي، لأن لو حطيت له الملح مش هيستوي، وقت هيجرم. ماشي. اه ده اهوت الفول اهوت ما شاء الله.
ما شاء الله اهوتي. لسه بقى نعمل الطشة بتاعته بقى وخلاص. ونطبخ رز ابيض بس وخلاص. وده ايه الغدا. ده الغدا اهوتي كده تمام اهوتي. بعمل الرز اهوتي بقى، بحمره في الزيت شويه، بلوحه في الزيت شويه، وبعدين احط له ايه الميه بتاعته. اه تمام كده. آه، تمام كده. ده الرز اهوتي، نحط له ملحه وخلاص وميته بقى وخلاص، ونسوي بقى يتلدن براحته على ما يكون كده تمام. نحط مية الرز بقى اهوتي. ده المية بتاع الرز بقى، ونسيبه بقى يتلد ينشف، وبعدين نهدي عليه بقى ونحط له الشياطة ونسيبه يتلدن براحته بقى الرز. والرز بدل متلوح في الزيت عمره في حياته لو كترت له 60 مية ما ما يبقاش لا طري ولا حاجة، يبقى متلد، يبقى مفلفل وجميل. ده اللحمة خلاص خلصت اهي برضو كده، والرز هيخلص برضو اهي ساعة ما ينشف هيخلص. هوريهولكم. ودلوقتي كده الوقت خلصنا الايه الفول. بنعمل له الطشة بتاعته اهي بقى. التوم بال... آه، شوية زيت اهم، كزبرة وشبت، والبتاع شوية كمون، شوية كزبرة ناشفة، والتوم هحط على التوم. هنلوحهم بقى نحمرهم بخالص، لما وبعد كده نطشهم على على الفول، ونسيبه يقلب قلبه ونطفي عليها بقى كله تمام كده. اللحمة خلصت والفول خلص والرز خلص. وبقى ايه هنغرف ونوريكم الاكل بقى ان شاء الله. دي كزبرة ناشفة عشان تدي طعم، برضه تدي طعم حلو اوي. اه تمام كده. هنسيبها بقى لما تنشف نحمرها حلو خالص، وبعدين نطشها على اي بس كده. بس كده تمام. تمام كده نحطه على الفول بقى اهوتي. اه دي الطشة بتاعت دي الطشة بتاع الفول الاخضر. ابقوا جربوها كده هتلاقوها طعمها جميل وما شاء الله. هو الكزبرة قليل، كان عاوز كمان شوية كزبرة كمان، لأن الكزبرة قليلة شوية، الكزبرة الرابطة قليلة أوي أوي. كان المفروض يبقوا ربطتين حتى عشان يدي طعم، بدي طعم جميل. خلاص كده الفول تمام كده. الفول اهوت خلاص خلص، والرز اهوت برضو خلص. ماشي كده خلاص. ماشي كده خلاص. واللحمة خلاص اهيت برضو اهي خلاص كده تمام كده. بس كده بقى هنغرب بقى ونوريكم وهو مغروب كده، وتفضلوا اتغدوا معانا بقى، ونشوفكم كده ان شاء الله في فيديو اخر ان شاء الله. ما تنسوش بقى تفعلوا الجرس وتشتركوا في القناة، وتبقوا تخشوا معايا اللايف. انا بعمل لايف كل يوم على القناة عشان ايه القناة نخلص القناة خالص بقى كده عشان نوصل لها بقى للنهاية. يبقى خشوا معانا ايه في اللايف ان شاء الله. خلاص كده الاكل اهوتي، الهنا والعافية للي ياكل يا رب. كده اهو كده تمام الاكل اهوتي. كده خلاص كده، ونشوفكم في فيديو اخر ان شاء الله. بترككم في رعاية الله وامنه. وما تنسوش بقى تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس ولايكات بقى وتعليقات منكم بقى، وتقولوا ايه رأيكم في القناة بتاعتنا. مع السلامة. يلا مع السلامة، إلى اللقاء. باي باي في فيديو آخر إن شاء الله.